الحالة الوبائيه نتاعها كما هي من نهار الاول، وعمرنا ما خبينا حتى معلومه. بالنسبة لفرنسا، مثلا les cas importés منين جايين؟ هونيك نقول فرنسا، لكن فرنسا تغطي. فما برشا جماعة من ايطاليا، وقت اللي احنا سكرنا على ايطاليا ايش عملوا؟ يمشيوا لفرنسا ويدخلونا من فرنسا، مازلنا ما سكرناش عليها، وما يعطيوش المعطى اللي هما كانوا في ايطاليا. وناس معناتها من مستوى رفيع في الدولة التونسيه، هوني عباد معروفين برشا ومشاو des croisières، وانا اتصلت حتى باشخاص منهم هما، وعباد عتموا ما قالوش حتى ال fiche هذيك اللي كنا نحطوها ما عمروهاش. وباش نرجع من بعد الاجراءات اللي حطيناها وكيفاش مكنتنا باش نعملوا traçabilité و un suivi des passagers، واللي هو خدمة كبيرة راهي قامت بها تونس، وكان ما عملناش هذاك رانا توا في الالاف من الحالات.